تحقيق حصري لبي بي سي يكشف عالماً خفياً للمعالجين الروحانيين ممن يستغلون يعني كده مفروض العلاج بالحاجات دي أو يعتدون. خدت إيده الأول في رجلي. ليه يا شيخ؟ أو يسيئون معاملة النساء اللواتي يلجأن إليهم في المغرب والسودان. هل الحديث الجنسي هو جزء من العلاج؟ كل 100 مرة بتلقى 25 مرة تعرضت للتحرش بطريقة واضحة. يمكن شي واحد اللي غيقول لك لا راه هي اللي بغات، هي اللي رغبت وخرطت. احنا مع العلاج بالقرآن، ما في كلام، لكن بالصورة الموجودة هذه فوضى. خلال طفولتي كانت جدتي تهمس في أذني بآيات من القرآن الكريم قبل النوم، تقوم برقيتي، وكان ذلك يشعرني بالأمان. يؤمن كثيرون بأن زيارة ما يعرف باسم المعالج الروحاني أو المعالج بالقرآن بإمكانها شفاء الأمراض أو حل المشكلات أو حتى المساعدة في إخراج الجن من الجسد كما يعتقد البعض. تحظى ممارسة العلاج الروحاني بشعبية كبيرة خاصة في المغرب، حيث تشير التقديرات إلى أن ما يقرب من ثلث الناس هنا قد زاروا معالجاً روحياً. مهنة لا تحتاج إلى ترخيص، ولكن لها جانباً مظلماً يعطي مجالاً لاستغلال بعض النساء ممن يطلبن العلاج. غطيت في السابق قصصاً عدة عن الانتهاكات الجنسية، لكن تبقى هذه القصة واحدة من بين الأصعب نظراً لحساسية موضوعها، وأيضاً بسبب صعوبة الحصول على أدلة. في هذا التحقيق أريد أن أعثر على الرجال الذين يستغلون من يعالجونهم، وأن ألتقي النساء اللاتي يحاولن تغيير الوضع. كلكم بالنسبه لي انا رابح، كل شيء اللي شارك في هذه الاكتيفيتي بالنسبه لي رابح. يعني خصنا نكثروا من هذا الشيء باش الناس تشوفكم. بشرى الشتواني ناشطة في حقوق المرأة أطلقت مبادرة هنا في هذا الملعب من أجل الفتيات اللاتي يردن أن يصبحن لاعبات كرة قدم. انا كبنت حسيت دائما طيله مساري وانا مظلومه. كيفاش نعاون هاد النساء انهم يخففوا حجم الظلم. رسموا البيت يعني انا مشيت للمستشفى وهم رسموا يعني بيتنا، كنا عايشين يعني بامان، وماما مرضت ومشات. بشرى ماما يعني بابا احبهم كثيرا. ورسم كتب ها هي ماما، يعني انا جايه من المستشفى. تخيلي احنا بنسكن في مكان فيه طبيعه انا رسائلهم بحتفظ بهم في الفريزر، فكل مره باخذ اقراهم بيزيدوني قوه. عندما كانت بشرى في 16 من عمرها بدأت تصاب بصداع نصفي ونوبات صرع. عمري ما فكر لا بابا ولا ماما انهم ياخذوني لطبيب مخ واعصاب. احنا كان عندنا تأمين صحي وبابا يعني بطبقة متوسطة موظف، بس الفكرة اللي غطت عليهم انه هذا مس.
استمرت ماما وبابا يجيبوا كل نهاية أسبوع الراقي، كان بيقرأ علينا قرآن. عليا كنت لوحدي وبابا بيكون قاعد لأنه لازم محرم. بابا بيكون قاعد متخشى يعني حدر عينه كده، لأنه كلام الله والراجل بالنسبة لهم شيخ. فأقسم بالله إنه إيده دخل إيده من تحت الغطاء وبقى بيمسك صدري. فهو كان بيوهمهم إنه بيبحث عن أماكن في صبع رجلي في صبع إيدي، أماكن اللي من ممكن يخرج منهم الجن. بس هو كان بيلمس صبع إيدي شوية، بس إيده كانت أماكن تانية. أنا ما كنتش فاهمة إنه تحرش نهائي، بس كان الحاجات دي بتزعجني. كنت بحس برعشة كده زي كهرباء بس مقرفة. وهذا الإحساس لما بيجيني حتى وأنا في علاقة حميمة مع زوجي خلاص يتوقف كل شيء. على الرغم من أن بشرى تستطيع الآن أن تتكلم بحرية عما حدث لها مع زوجها، إلا أنها لم تجرؤ أبداً على إخبار والدتها. أنا سكت. طب وتخيلي لو كنتي قلت لها كنت هتقولك ايه؟ هتكذبني، هتقولي اللي فيك اللي ساكن فيك هو اللي يهيئ لك كده. وهو السلطة دينية أكتر، كاين شي حاجة أكتر من السلطة الدينية. سلطة دينية على الأسرة كلها، ولكن ندمت حين ما هدرتش. ظل الراقي يحظى بسمعة طيبة كمعالج في الحي الذي تقطن به بشرى حتى وفاته، ولكن حتى اللحظة لا تعرف بشرى كيف سيكون رد فعل عائلتها إن علمت بما حدث لها. لم يكن من السهل إيجاد معلومات حول الاعتداءات الجنسية من قبل المعالجين الروحانيين في المغرب، فلا توجد بيانات رسمية. على مدار أشهر تواصلنا مع منظمات حقوقية وهيئات قضائية ومحامين ونساء من أجل إيجاد وتوثيق حالات وقع فيها انتهاك من قبل من يدعون العلاج بالقرآن. أغلب النساء التي تحدثنا إليهن كن خائفات من الحديث بشكل معلن عما تعرضن له من انتهاكات، ولكنهن سمحن لنا بنقل قصصهن. مشيت عنده باش يعاونني مع راجلي. في الجلسة الثانية حاول يقيسني ويغتصبني. صيفته للحبس، ولكن خرج وعاود بدات يدير خدمته كيف الأول، ما تبدلش. ما قدرتش نمنعه من هذه الخدمة. بعد شحال من جلسة بغاني نجي غير بوحدي. قال لي تكاي، وقال لي تتباني مقلقة. بدا تيلمسني وتيتحسس في الجسم ديالي. ملي حاولت نمنعه قال لي تيقلب على الجنون. مرضت. في هذا التحقيق الذي يعد الأول من نوعه في هذه القضية، تحدثنا إلى 35 امرأة اتهمنا 25 معالجاً بالاعتداء والاغتصاب والتحايل عليهن من أجل ممارسة الجنس. من بين هؤلاء النساء كان عدد من تقدمن ببلاغ للشرطة يحصى على أصابع اليد. أنا في طريقي الآن إلى بلدة بالقرب من الدار البيضاء للقاء شابة قررت أن تخبرنا بقصتها. كانت دلال، وهو اسمها المستعار، تعاني من الاكتئاب الحاد، ونصحت بالذهاب إلى معالج قرآني أملاً في أن يتمكن من شفائها، ولكنها خائفة من معرفة أسرتها بما حدث،
وتقول إنه إذا عرف أفراد عائلتها ما وقع لها فقد يقتلونها. التقيناها في مكان آمن وفي سرية تامة حرصاً على سلامتها. شد لي على راسي وبدا قرا لي شي حاجة أنا ما فهمتهاش. أنا غيبت قلت الوعي، فاش فقت لقيت إنه محيد لي حوايجي ومارس معايا الجنس. لقيتو قلت له شنو هادشي حشومه عليك ديال هادشي؟ قال لي لا هادشي غير باش نحيد لك الجن. صافي لبست حوايجي وخرجت كنبكي، تاثرت ديك الساعه. داكشي اللي دار ليا في ديك اللحظه انا كرهت راسي. ومن بعدها اكتشفت اني حامله. يعني درت بزاف ديال المحاولات باش نبقى نحافظ على الشرف ديالي والشرف ديال العائله ديالي. كنت كنفكر في الانتحار. دزت من حاله نفسيه خايبه لدرجه انني فاش ولدت ما بغيتش هذيك البنت، ما بغيتش، ما حملتهاش، حاسه بزاف. بعد ولادة طفلتها سراً في مكان بعيد، شعرت دلال بأن التخلي عن ابنتها وإعطائها لأسرة أخرى لتتبناها هو الاختيار الوحيد أمامها. تفتكري ممكن تقابليها في يوم من الأيام؟ ممكن تقولي لها إيه ساعتها؟ نقول لها اسمحي ليها. هذه القصص لا تقتصر على المغرب فقط، فخلال البحث وجدت قصصاً مروعة عن الاستغلال من قبل المعالجين في بلدان عدة. على رأس تلك البلدان يأتي السودان، فقد وجدت عدداً من المجموعات الخاصة على الإنترنت يحذر المشاركون فيها بعضهم من المعالجين. لذا أردت أن أفهم ما يجري في عالم المعالجين الروحانيين في السودان عن قرب. ونحن نحبك يا الله، قول 7 مرات. يحظى العلاج الروحاني هنا بشعبية كبيرة، ولكن طريقة ممارسته تبدو مختلفة عما رأيته في أماكن أخرى. حضرتك تعتبر نفسك راقي شرعي؟ راقي شرعي، لكن يعني أنا السر حق علاجي في صوتي. قاهر لكل الشياطين والأمراض. مجرد ما الزول استمع 4 ساعات هي بتديك نتيجة. الزول بيتعب لكن يشفى. معلش ممكن تقولي ايه الأمراض التي تقوم بشفاء؟ الشلل، ونحن بنديكم صور موجودة في الفيس وفي اليوتيوب. الشلل، العمى، الكلى، السرطان. يسمع صوتي يشفى. ولا يفلح الساحر حيث أتى. بسم الله الرحمن الرحيم. يأتي المئات إلى هنا كل أسبوع للعلاج في مكان مفتوح. كما الحال في المغرب، لا توجد حاجة للحصول على رخصة قانونية لممارسة العلاج الروحاني أو الرقية، الأمر الذي يترك باباً لاستغلال البعض لمن يذهبن إليهم في جلسات خاصة تكون المرأة فيها بمفردها في غرفة مع المعالج. والله الزوجين زوج في نفس التيتانيا.
أنا ما حاولت المحاولة إنه أمشي المحكمة بأشيل حقي بالقانون. الواحدة تكون ما عندها قروش تمشي تفتح قضية محكمة، فشفت إنه الشيوخ دي أنسب حل. انت كنت متخيلة انه ممكن يساعدك ازاي؟ يعني ممكن يعني يديني حاجة، مثلا أنا أجيب زوجي ده يبقى كويس معي، يجي راجع يتكلم كلام طيب ما يجوط كده، يهدي السر يهدي السر بالراحة. لكن الكلام عكسي تماما. قال لي بعمل معايا اللي الجنسي ده ويقوم يشيلها ويناكلها لزوجي. قال كده ده العلاج. هو لما قال الحاجة دي طوالي وما خاف معناته هو متولف بقولها، ما يتردد ولا خاف إنه أنا أشتكيه ولا أجيب لي القانون ولا أجيب لي المحكمة ولا أجيب زوجي ذاته. طوالي طلعت منه تاني ما رجعت منه. مستحيل حاجة زي تكون دي علاج. لكن ما جربتيش إنك تواجهيه تقولي له؟ خفت منه يعمل لي حاجة، يعمل لعيالي حاجة. يعني هيعمل إيه مثلا؟ هو بيسلط شياطين عليك يخدموك في خير ولا في شر. عشان كده الناس بيخافوا منه يعني. لا توجد بيانات رسمية عن أي انتهاكات تقع من قبل بعض من يدعون قدرتهم على العلاج بالقرآن، ولذلك بدأنا في إجراء بحثنا الخاص. قالوا أنا مكتوبة عشان ما تزوجت. كان مسكني من رقبتي وبقيت ما واعية. بعد ما فتحت عيوني لقيته بيلمس في جسمي، صرخت وقمت هربت. حبشني في وشي وقال لي انت جميلة، وكنت عايزة أطلع. قال لي لو طلعتي بكتلك. مشيت مع أخوي للشيخ وداني حاجة شربتها، وفجأة بقيت ما واعية. ولما فتحت عيوني لقيته طالع فوق جسمي وهو عريان. تحدثنا إلى 50 سيدة، اتهمنا 40 معالجاً بالتحرش والاعتداء والتحايل عليهن من أجل ممارسة الجنس وصولاً للاغتصاب. وكان لأكثر من 10 معالجين منهم ضحايا متعددات. أغلب النساء كن خائفات من الإبلاغ عنهم. وافقت زميلتان صحفيتان على العمل معنا والتصوير بشكل سري من أجل إيجاد أدلة. قالتا لي إنهما تعتبران الأمر شخصيا. قمنا بإخفاء هويتهما من أجل السلام. قصص حقيقية أنا شفتها من خلال معاشرتي، مثلا لجروب أو تيم لبنات معينات. فلما جم المشروع وطرح علي حسيت إنه المنفذ الممكن أوقف من خلاله الحاجات دي. صاحبتي كان عندها مشكلة مع زوجها، مشت للشيخ طلب منا إنه يمارس معها الجنس. قال لي لو مرضيتي أنا بستخدم الجنس مع بنتك وولدك. خافت، طلعت برا السودان. الحالة الأولى تبدأ هنا. علمنا عنها من 3 شابات كنا يترددن على هذا المقهى. قالت لنا كل منهن بشكل مستقل إنها ذهبت إلى معالج يدعى الشيخ هيثم ليساعدها في حل مشاكلها بعد أن رشحته لها إحدى زبائن المقهى.
وقال لها الشيخ إنه قد أصابها مس من الجن ولن تشفى حتى تمارس معه الجنس. السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام والرحمة. اتصلت زميلتنا أمل بالشيخ هيثم متظاهرة بأنها تريد مساعدته في العلاج. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أوريك إنه الحاجة المعمولة لأمل حقت نجازة. يعني دي المشكلة محلولة بإذن الله؟ محلولة بشرط. دارك تعتبريني واحد كبير. دارك تعتبريني صديقي. دارك تعتبريني حبيب. حبيب برضه؟ طيب لو طلبت الشفايف هتعمل شو؟ ودي سريع بس الإجابة الأولى بس. يعني كده مفروض العلاج بالحاجات دي ولا في حاجات يعني؟ بتمني عيسى مرقود معك؟ أنا مرة متزوجة وما هو صح. في رأيك بيكون صغير ولا كبير؟ شنو صغير ولا كبير ده كمان؟ ما أقدر أتخيل إنه الحاجات دي لا دخل بالعلاج. قال الشيخ هيثم لأمل إنه يتعين عليها دفع ما يوازي 400 دولار أمريكي مقابل العلاج. بعد تلك المكالمة أردنا أن نعرف مكان الشيخ من أجل استجوابه حول سلوكه. بالنسبة للنساء اللواتي تعرضن لانتهاكات من قبل المعالجين، هناك عدد قليل جدا من الأماكن التي يمكنهن الذهاب إليها للحصول على المساعدة. وعرفت عن امرأة توفر مكانا مخصصا للنساء، الشيخة فاطمة. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. حياك الله. السلام عليكم. لا خليك نحاول معاهم، ما فيش مشاكل. حاول معاهم. ما فيش مشاكل. ما فيش مشاكل، احنا واحد يعني. شوفي محلك وين واعمليه. كل حد يقعد في مكانه يا جماعة. شربت المويه؟ الزحمة شو مظلم. والنياحة والقول والسبور واللعن والسب. سمحت لنا الشيخة فاطمة بدخول هذا المكان المخصص للنساء فقط. على مدار 30 عاماً ظل مركزها مكاناً تأتي إليه النساء من أجل العلاج والرقية على يد نساء أخريات. كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فإذا عرفت أن الله خلقك لعبادته فاعلمي أن العبادة لا تسمى عبادة. انتوا بتيجوا كل يوم؟ كتير يعني. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. عندما شرعت الشيخة فاطمة في تلاوة القرآن، قالت النساء إنهن بدأن بالشعور بأن الجن يغادر أجسادهن. خلال الجلسة تستسلم النساء من حولي لصوت الشيخة فاطمة.
من بين آلاف النساء اللواتي رأتهن، تقول الشيخة فاطمة إن لديها تقديراً خاصاً لعدد النساء اللواتي تعرضن للإيذاء من قبل المعالجين. كثير من النساء في البداية قال إنه جزء من العلاج، وقايلة هي إنه ممكن هي خلاص كده إنه الشيخ ده مثلاً بيلمس أماكن من جسدها، كأنه مثلاً بيطلع هذا الشيطان من الجسد. كل 100 مرة بتلقى 25 مرة تعرضت للتحرش بطريقة واضحة. خليك الحاجات الصغيرة اللي بتحصل، اللي ممكن ال 75 التانيين ديل قولي بيعدوها بيعتبروها حاجة خفيفة حصلت. كثير من النساء تعرضوا للكلام ده دكتورة حنان، كثير كثير. شيء مخجل، يستغل ضعفها، يستغل يعني حوجتها. تستغربي لو قعدتي معهم سألتيهم تستغربي. لا شاي جميل، تسلم ايدك. طب وانتي بقى في الشغل ما فيش حد مثلا بيقعد يكلمك عن انه راح للشيخ؟ ست الشاي زي دكتور النفسيات، يعني كل يوم بتسمع 100 مشكلة بتاع الزول. يقولوا لي الناس نحن عايزين نمشي للشيخ، فأقول له طيب استحملها ضغوطات الحياة لحد ما تنسى حكاية الشيخ. عفاف، وهو اسم مستعار، تعمل كبائعة شاي، وكانت إحدى النساء اللاتي تحدثن إلينا عن شيخ بعينه يدعى الشيخ إبراهيم. كانت عفاف قد ذهبت إليه عندما مرض ابنها الصغير. مرة مشيت للشيخ وقعدت جنب الباب، عنده مراية كبيرة كده خاتيها مع الباب، أشوف لك فيها كالظل من وراي، ومسكني. تقول عفاف إن الشيخ إبراهيم حاول ممارسة الجنس معها. بديت أنا أفك في يدينه أفك في يدينه، في النهاية لما بقى هنا قلت له والله أصرخ ونادي أولادك، بس لزيته كده وفكيت يدينه ومشيت. الناس ما عندها الوعي إنه كلام الشيخ ده كده ولا الشيخ عمل كده، ما يصدقوا. يقول ليك ده شيخ خاتم القرآن، ده شيخ يجي يصلي بالناس. ما عندي شهود، وأنا ألقاهم وين؟ ما في حد شافني خشيت معاه للغرفة. لم تبلغ عفاف الشرطة. اتهمته امرأة بالاعتداء الجنسي، وأخرى بالتحايل عليها من أجل ممارسة الجنس لحل مشكلتها. كانت الادعاءات ضد الشيخ إبراهيم مقلقة، فطلبنا من زميلتين الصحفيتين زيارته لجمع مزيد من الأدلة. أنا براقب الغرفة معه، أمل بتكون برا الغرفة بالانتظار برا، ما بيسمح للاتنين يدخلوا مع بعض أبداً. أنا أكون مركزة معاها مع ريم عشان ما يحصل معها حاجة في خطر، ولكن إذا حصل أي حاجة ريم تديني إشارة. أول ما دخلت للشيخ إبراهيم دخلت الغرفة وقعدت على السرير، أداني كوباية موية ما شربتها. أنا لي 8 سنين مما تزوجتها، 8 سنين ما أنجبتها، ومشيت دكاترة وقالوا ما عندي أي حاجة. قلنا اسم مني ريم كمال. في أثناء الكلام معاه فجأة لقيته قاعد جنبي
بعد منه بقى لميسي ما عنده 2 3 سورة بس ما عنده حرف الكاف. الفرق بيني وبينه سنتيمتر واحد. كل يوم 5500 طريقة أسبوع أي حاجة حصلتها. خدت ايده الأول في رجلي، بعدت ايده، خدت ايده في بطني بال4 أصابع، بالأصبع الثاني مشي تحت خالص. ليه يا شيخ؟ الله يسعدك. اللمسة دي أنا طوالي قمتها. بعدها التقيت بريم وأمل في مكان آمن لأطمئن عليهما. أنا توترت منه بجد، شكله كان مريب جدا. خفتي طبعا؟ ما خفت، بس وترني. لمسة وترتني شديد. فكرت في صاحبتي أكتر، يعني إنه غير صاحبتي ما في واحدة تانية تتخطى في نفس الموقف. عايزة أكشفه على حقيقته، ما عايزة أي مرة تمشي له تاني نهائي. الله يمسخها. كارت حتى تفطري مزيان، الا فطرتي مزيان نشري لك ميلكه كبيره. كتبغيني؟ ها؟ قداش كتبغيني؟ ودابا راه انت كبرتي، او لو عندك هادو 4 كتقري في لا بتيت. ويلي لا بتيت هي 4. لا بتيت هي 4. ولا لا بتيت 6 هادي. لا بتيت 6. ودابا فين غتمشي؟ مشي لا كرون. لا موين سيكسيون. موين سيكسيون. خصك في هاد العطله تاكلي بزاف باش تكوني كبيره، باش تمشي في الترونسبور. اتخذت بشرى قراراً هاماً بالنسبة لها. تقرأ لي الآن خطاباً تريد أن تشاركه مع الآخرين. أنا متأكدة أنه لا يدري حجم الدمار الذي تسبب لي فيه في تلك اللحظة، ولا حتى والدي، فهما لم يفهموا هول ما تسببوا لي. أنا أعتبر نفسي ضحية ومظلومة، نعم، على أمل أن تكبر عهد ابنتي وقريناتها في مجتمع يصدقهن حين يتألمن. حاسة بإيه بعد ما قريت كده؟ عايزة أبكي، حاسة إني عايزة أبكي. أصعب حاجة إنك تكوني تتألمي وحتى إنسان ما يصدقك. انا اليوم ما خصنيش نعاتب بابا وماما علاش ما حماونيش من التحرش ديالو، حيت هما ما عارفينش، حيت انا سكت. نروح عند ماما. هي قريبة من هنا مش كده؟ أنا عندي تشبت غريب بالحي ده. تعالي نمشي هنا. ماما ده مقدس إنها تعمل خبز مغربي. يا سلام. دي هبة بنت أختي. أهلا أهلا. دي بحاول أزرع فيها كل الحاجات الحلوة اللي أنا ما عشتهاش. ازيك يا هبة؟ أهلا. هذه أمال اللي كلمتي المشهورة. ماشي ماما؟ كنا بنتكلم مع بشرى عن زمان وهي كانت تعبانة. هي كانت مقتنعة إني أنا راكبني شيطان لأني متمردة، لأني بلبس غير إخواتي. عقلتي ملي جيتي قلتي لي راه جا يقرا عليك
وقلت لك راه بغيت نحفظ، قلتي لي غير اجي داكشي اللي فيك هو اللي يهربك. عقلتي؟ لا رقي راجل متدين الله يعاونو، ما احنا ما عارفينوش. كذاب. ماما الا قلت لك راه تحرش بيا هذاك الرقي كيتلمس فيا تحت ليزار. ما يمكنش المتحرش ما كيخليش الناس يشوفوه. راه بابا جالس. انا نفكرك عقلتي جا قرا عليا ياك، وهو غاشي يديه تحت ليزار، وبابا ما انتبهش اشنو كيدير هذاك تحت ليزار. ماشي ما نتابعش، ما غاديش نتابع. هو داير داك واحد تيقرا القران وكيقرا القران اسم الله وكلام الله والقران يعني. قالت ليها راه مسني في صدري في بزولتي، مسني وبقى كيجر ليا الراس ديال بزولتي وخفت اشنو غندير دابا الا عاودها. غندير الحبس. حتضربو غنهرب يعني حضربو. غندير المخزن جيبوني سمانا داك عرادي شرابي نستحمل يعني. كروتي ابنائك الخالد، شهاداتي بناتي، شهاداتي خوتي ولادي، ولكن ما بغيش كلمة عار. بنتك تعار او بنتك تحرش بها، ما يمكنش شي واحد اللي غيقول لك لا راه هي اللي بغات، هي اللي رغبت وخاطر ما عندهاش العذر، لا هي ولا امها. سمعت انا اللي مفرحني انها ما غتخليش هذا اللي وقع لي يوقع لبنتي. يعني حتى لو لا قدر الله مرضت او بعدتني الظروف عن بنتي، هي في ايادي امينه. أعود الآن إلى السودان، فبعد أشهر من جمع الأدلة والبحث حان الوقت لتوجيه الأسئلة للمعالجين الذين كنا نحقق في الادعاءات ضدهم. أولاً الشيخ إبراهيم الذي اتهمته 3 نساء بالاعتداء أو الاستغلال الجنسي. خدت إيده في بطني بال4 أصابع، بالأصبع الثاني مشي تحت خالص. تواصلنا معه ووافق على إجراء حوار معنا. أنا في طريقي الآن للقاء الشيخ إبراهيم. قررنا أن نلتقيه في مكان محايد من أجل سلامة الفريق. لا أعلم كيف ستكون ردة فعله على الادعاءات والدلائل التي سنواجهه بها. على ماما. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان. أراد الشيخ إبراهيم أن يتلو بعضاً من الآيات القرآنية أولاً. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أنا عايز أسألك، حضرتك دلوقتي بتشتغل معالج كويس. ممكن تشرح لي طبيعة شغلك؟ أيوة. يعني إيه هي الطرق التي تستعملها للعلاج؟ ما أنا قلت لك بقرأ للناس 3 سورة بس ما عنده. نشيل نتودى متودى ذات نتودى. إيه الضوابط للعلاج؟ يعني مثلا هل أنت لازم تقعد في غرفة معينة؟ هل الشخص أي غرفة أنا قاعد براي بالليل براي بس براي بس نشتغل عادي. والشخص اللي بيجي لك المعالج لازم يكون براه كمان؟ أيوة. وإذا زولة؟ أي الله يسهل ما في وجع. أنا قاعد هنا بس نقول لك كده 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 ويلا يمشي. يعني أنت ما طلبتش من الستات إنك تمارس الجنس معاهم؟ أي ما نسوي عادي. العلاج؟ هاي علاج بس. علاج أنت داير ده نسوي لك. العلاج ده يعني بيكون جزء منه لممارسة الجنس؟ أي ما يجان ده ما بارد. لا أنا سألت سؤال محدد. سألت يا أنت يكون كلام ده ينتهي 200. طيب لو أنا قلت لك دلوقتي يا شيخ إبراهيم إن إحنا عندنا بالدليل القاطع إن كان في بنت شابة جات لك في يوم من الأيام، دخلت عليك الغرفة، كانت قاعدة قدامك بدون أي مقدمات، رحت جيت قعدت جنبها ومديت إيديك وحطيت إيديك على أجزاء حساسة من جسمها. ما ده سلام الفرد بس.
تنكر إنك وضعت إيديك على بطنها وعلى أجزاء حساسة من لا لا لا, لا ما في حاجة. عندنا بالدليل القاطع إن حضرتك قمت بالتحرش وحاولت الاعتداء على بعض النساء اللي جولك عشان تساعدهم. لا ما كويس. لا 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 ما كويس. لا. يعني ترفض الكلام ده. هاي ده إمام الله تتحاسب. الله بوريك بعدين. أزاح الشيخ إبراهيم الميكروفون وأنهى المقابلة بشكل مفاجئ. عندما واجهناه بما فعله هو أنكر كل الادعاءات والدلائل التي قدمناها له من محاولته لطلب ممارسة الجنس مع النساء مقابل العلاج أو التحرش الجنسي أو محاولة الاعتداءات الجنسية التي قام بها. وكما رأينا يعني ترك الغرفة وذهب دون أن يكمل الحوار. بعد مواجهة الشيخ إبراهيم يأتي دور الشيخ هيثم. طيب لو طلبت الشفايفي هتعمل شو؟ السلام عليكم. وعليكم السلام يا شيخ هيثم. في البداية وافق الشيخ هيثم على إجراء مقابلة للرد على الادعاءات ضده، لكن عندما اتصلنا به بعدها تظاهر بأنه شخص آخر. نعم أنا اسمي حنان عبد الرازق مراسلة الBBC وكنا تواصلنا مع حضرتك قبل كده. ما كلمتك والله أنا. داك أخوي الشيخ أخوي ما فيش. هيثم كيف حالك؟ إن شاء الله طيب. فقام صحفي من فريقنا بزيارة منزله ليعطيه حق الرد على الادعاءات ضده. أنا فتح الرحمن الحمداني من الBBC. نريد أن نطرح عليك بعض الأسئلة. هل الحديث الجنسي هو جزء من العلاج؟ نحن عندنا شهادات ضدك إنه أنت تتكلم مع النساء جنسيا. دي أدلة ضدك مفترض ترد عليها، يعني نحن بنديك فرصة إنك ترد على الأدلة دي. طيب نحن عندنا معلومات مؤكدة إنك شيخ هيثم يعني، واتصلنا عليك أكثر من مرة ورفضت إنك تقابلنا رغم إنك أكدت لنا يعني. بعد أشهر من البحث وجمع الشهادات أتينا للقاء مسؤولين من مجمع الفقه الإسلامي التابع لوزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية لرؤية دكتور علاء الدين عبد الله أبو زيد. لأنه الآن من السهل جدا أستأجر منزل وأكتب لافتة مركز العلاج بالقرآن والرقية، وسبحان الله أغلبية المراكز دي يرتادها النساء، يعني يمكن هم بيشكلوا 90% من الحضور يعني. فهذه مشكلة حقيقية يعني تواجهنا الآن، يعني صارت مهنة لمن لا مهنة له. من المؤهل للقيام بهذه الوظيفة؟ يعني هو لا بد أن يكون رجل له اختصاص وباع في العلم الشرعي ويجيد قراءة القرآن ويعرف هذه الأمور يعني، ولا يجوز له بأي حال من الأحوال أن يمس جزء من جسمها. هذه شروط ضوابط لا بد منها. أخبرت الدكتور علاء بالشهادات التي لدينا. 50 دي حصلت لهم انتهاكات جنسية، مش ممكن انتهاكات ولا بيسموه تحرش يعني. هو التحرش انتهاك جنسي؟ لا يعني ما هو، هي ممكن تقول والله لقيته مسكني من يدي، خدت يده في صدري، خدت يده في رقبتي. ده ما هو كان هو ده بيرد جزء من العلاج. حضرتك قلت انه الراقي لا يجب ان يمس اي جزء من جسده. لكن انا الفكره داير اوصلها شنو؟ يعني الان انت بتكوني عملت لهم استطلاع ديل باعتبار انه بقت في الاعلام، بقت تفهم والله لو واحد خدت يده في اي مفتن من مفاتنه ده تحرش جنسي، مش عارف كلام. هو كمعالج لانه زول جاهل، لانه اساسا زول ما مقنن ما يعرف، فده الكتر ليك لكن ما هو اساسا قبل لما فعل ذلك باعتبار انه هو، وده لا يخلو من انه في ناس فعلا مراوضات جنسيه، ما ننكر ذلك. احنا مع العلاج بالقران ما في كلام، وما عندنا اي شك انه هو الشافي، لكن بالصوره الموجوده هذه فوضى. مساله تحتاج الى تقنين، وبعد التقنين تحتاج الى رقابه صارمه. في المغرب نادى بعض السياسيين لسنوات بسن قوانين لمهنة الراقي. تشهد بلادنا مؤخرا انتشار واسع لما يسمى بمراكز رقية الشرعية.
كيغتصبوا نساء وكينصبوا على رجال. هذه مسألة خطيرة. وقبل سنوات قليلة تقدم أعضاء في البرلمان بسؤال لوزير الأوقاف والشؤون الإسلامية حول الظاهرة، فقررنا الذهاب إلى الوزير وتقديم ما لدينا من أدلة. معالي الوزير، يعني نحن تحدثنا لعدد من النساء التي تعرضن لحوادث مختلفة خلال لجوئهن للرقية، يعني مثلا البعض تعرض للتحرش الجنسي، للاعتداء الجنسي، البعض تعرض للنصب والاحتيال. ماذا تقول لهؤلاء النساء ممن تعرضن للممارسات الخاطئة؟ قلت لك لا أريد أن أسمح لنفسي لا أقول أي شيء عن أي شيء، هذه أمور معروفة. يعني هذا الذي تقولينه يمكن أن يقع عند صاحب الرقية كما يمكن أن يقع عند المشغل في أي عمل آخر. عدم وجود تقنين للرقية ومن يعمل بالرقية ألا يفتح ذلك الباب للمستغلين؟ لا، إذا وقع ضرر بالرقية فإن القانون يتدخل بصفة عامة بسبب الضرر كيفما كان، كأنك استعملت يدك وهلكمت واحدا والحقت به ضررا، أو أنك أعطيته شيئا معينا وثبت أن ما أعطيته هو الذي الحق به، فهنا لا يحتاج إلى تقنين. يصعب أن تقول أن تتدخل بالقانون في هذه الأمور. الحل في التربية الدينية وفي الوعظ. خلال تحقيقنا أكثر من 80 امرأة كسرنا صمتهم بشأن انتهاكات جنسية مروعة تعرضنا لها، لكن قيل لنا أيضاً إن حجم الانتهاكات قد يكون أكبر من ذلك. وعلى الرغم من الأدلة التي جمعناها، وجدنا إحجاماً من السلطات في كل من المغرب والسودان عن الاعتراف بحجم المشكلة والإقرار بأن النساء ممن يلجأن للمعالجين قد يحتاجن لحماية أكبر. لذلك يبقى العبء على عاتق النساء للتحدث ضد أولئك الذين يختبئون وراء ستار العلاج الروحاني. مرة صديقة هي تعرف قصة إني نكون معاكم في لقاء وكذا، قالت لي شنو غادي تستفدي؟ حجم التعليقات السيئة والناس تقدر تعطيك كومنتير ديال السب وديال القذف، وممكن الناس تستهين بتجربة انت تألمتي فيها. قلت لها غادي تشاركوا معايا حمل ثقيل ممكن إخفاف، هذا هو هدفي.